الله يستر يا الربع، خلكم وياي. هذا كينج كونج، الله يستر. يا شجره، يا شجره، يعطيك العافيه، كيف الحال؟ الحمد لله. طيب ان شاء الله. خير، ربي يسلمك. الغالي، اثبت لي انك ريال. Kunjikaliki. اثبت لي انك ريال. لحظة. ايش سويت فينا؟ هو انت اللي يعني جاي لي وتسالني، تعرفني عاد. انا اسف. زين الغالي، نذيع ولا ما نذيع؟ ضيع يا ابو. ومرة ثانية لا تطق عشان لا ادبك، ها؟ حاضر. لا لا لا، خلاص. خلاص، يلا. في واحد جديد يا جماعه، امسك نظاره تكبر، شكله بيطقني. خلكم وياي، ها؟ يا الالتيمه لو سمحت، يا الفقمه، يا الديد. السلام عليكم. يعطيك العافيه. الريال على طايم. ليش؟ عارفك، تعرفني، امون عليك. لا اتغشون وياك. زين الغالي، يصير نتزوج ونجيب بقر؟ Kunjikaliki. لا بديودك نفس الكلام. لا لا، لا اتغشون وياك. ايش فيك؟ ايش سويت فيه يا اخوي؟ دمان وحالتك حاله. هذا اخرة مقالب. سامحنا، نذيع يبا ولا ما نذيع؟ ذيع. يعطيك العافيه.